اللهم في ليلة الجمعة أسعدنا وأرح قلوبنا وفرج همومنا وأبدل كل ضيق بفرح وكل عسر بيسر وسخر لنا من الأقدار أجملها. اللهم أنت الحق وقولك حق والجنة حق والنار حق، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك، اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا لك شكرا وإليك فقرا. اللهم بشرى تشبه الغيث، وسعادة تملأ القلب، وفرحة تمحو كل حزن، وفرجا لكل صابر، وشفاء لكل مريض، وتحقيقا لكل أمنية، ورحمة لكل ميت، واستجابة لكل دعاء. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أمين يا رب العالمين.